السلام عليكم. أيضا immobilier عبد الواحد، موقع logement. واحد l'appartement trois façades في حي السلام جديده، deuxième étage، escalier privatif. المساحة بالدروج 130، 130، بلا دروج تقريبا غتكون شي 115، 118. appartement trois façades، الشمس كاينه في deux façades على الاقل. الصالون ديالها هو هذا، نبداو به. الصالون كبير تبارك الله. الشراجم راه 2 متر على مترو. bon، هادي une chambre كاينه هنا حدا الصالون. OK، واخا نمشيو للصالون، نديرو واحد الدويره هكا باش نشوفو المراح. voilà مراح، الباب راه blindé. نزيدو شوية غادي نلقاو هنايا غتكون واحد بلاصة ال vasque هنايا، وال salle de bain ديال الدار هو هذاك. واخا هنا deuxième chambre هي هادي. appartement كيف قلت trois façades، bien aéré، deuxième étage، escalier privatif. هنا الهنا وراحة البال وحي السلام، toutes les commodités قريبة. هذا parental في بلاكار كبير في salle de bain ديالو، وعنده جوج سراجم، عنده سرجم في هاد la façade وسرجم في هاد la façade. bon، المراح غادي يبان لينا على هاد الشكل هذا، الطريقة هذه. بقى لينا الكوزينه، cuisine، the kitchen هي هادي. finition مزيانه، مخيره، بالنسبة ليا مزيان. موقع واعر. شوفوها شوفوها واكتشفوها، واللي فيها الخير يديرها مولانا. الثمن ديالها راه مناسب بالمقارنة مع الاثمنه اللي كاينه في السوق. مرحبا بكم. الثمن ديال هاد l'appartement 105 مليون، 105 مليون، à négocier بطبيعة الحال، à négocier. ومني قلت لكم toutes les commodités، نستثنيو فقط البحر اللي بينك وبينه 10 دقائق بالطوموبيل، اما les commodités الاخرين كلشي، حتى من المحطات ال train والمحطه ديال الجديدة ديال الكيران راه حداهم قريبه. الدنيا هنايا عامرة ومزيانه، مدارس كاينين، كلشي كاين. اللي فيها الخير ياتي بها سيدي ربي. مرحبا بكم.